مرحبا بكم معنا مشاهدينا في حلقه جديده من برنامجكم شهوات مغربيه، البرنامج اللي كنحاولوا كل اسبوع نقدموا لكم من خلاله وصفه تقليديه مغربيه، وطبعا بمساعده الشيف اللي كيكون ضيفنا. واليوم معنا الشيف عبد الله الصبار. مرحبا بك معنا. شكرا الاخت ساره، مرحبا بكم. شكرا، يرحب بك الخير. دونك قبل ما نتعرفوا على الوصفه اللي اختاريتي لنا اليوم، بغيناك تعرف مشاهدينا اكثر بالشيف عبد الله الصبار. معك عبد الله الصبار. تقريبا باش بديت هذا الدومين هذا تقريبا غادي لواحد 25 حتى 30 سنه. تبارك الله. واختاريت هذا الشيء، هذا الدومين هذا، حيت كان الاخ ديالي كبر مني، كان شاف كوزينه، والحمد لله دابا انا ندير سبيسياليتي انترناسيونال، يعني كاع دونك المطبخ العالمي، جميع المطبخ المطابخ العالمي. العالم. هادشي اللي كاين. اوكي، دونك بالنسبه للوصفه اللي اختاريتي لنا اليوم، كيف ما كنشوفوا عندنا الدجاج البلدي البلدي ديال الدار، زعما هنا ديال الدار، اللي غادي نطيبوه كيف ما سبق لك وقلتي لي بالحامض المصير، او كيف ما كنقولوا بولي او بولي سيترون. وسيترون. تبارك الله عليك. دونك شيف، نتعرفوا على المكونات ديال الوصفه ديالنا ديال اليوم. المكونات ديال الوصفه ديال اليوم ان شاء الله: الدجاج البلدي، البصله مهشيه مفرومه، الثومه، الويل دوليف، الويل دو طابل، سيترون كونفي، بيرسيل، بوافر نوار، جونجون اون بودر، هنا كيلي زوليف والزعفران. والزعفران زغبه حر. وهادو اللي تزيين، يعني عندنا لي سيترون فارسي وهريسه بيكون باش كنزينوا بهم الطبق قبل التقديم. دونك شيف، نبداو في تحضير لا غوسيت ديالنا. ناخذ واحد طنجره ديال الضغط. نبداو بالدجاج، نحطو قدامنا. عطينا البصله. شحال عندنا تقريبا المقدار ديال البصله؟ واحد 2 حبات حتى 3. من الاحسن يكونوا مفرومين بحال هكا رقاق. اييه. عطينا ثومه حتى هي مفرومه. وبالنسبه للناس اللي بغاو يستعملوا مثلا ثومه بودر، ممكن هي هذه تتبقى كتعطي مذاق احسن. داكور. عطينا البيرسيل هاشي، الله يخليك. زيت الزيتون. البيرسيل درنا تقريبا 2 معالق ونص. 2 معالق ونص. هنا غنديروا شي 3 كوير زيت العود. زيت المائده. حتى هي غنزيدها. زيت المائده حتى هي 3 المعالق. زعفران زغبه. عطينا شي معلقه صغيره، الله يجزيك بخير. شكرا. سكينجبير حتى هو غنديرو 2 معلقات. كيف ما كنعرفوا الدجاج كيبغي العطريه، كيبغي العطريه مزيان، يعني السكينجبير كثر. الزهر اسود. مصير مفروم حتى هو. هنا عطينا 2 معالق كبار، الله يخليك، باش نبريباريو هذا. شكرا. باش نخلطوا غير لي زيبيس مع الدجاج. وبالنسبه للسيدات في المنازل ديالهم يقدروا يستعملوا يدهم؟ ممكن، غير حنا نورمالمون خصنا نخدموا بلي كون، ولكن مع لي كون جنا قلنا نخدموا معلقات. داكور، بلي معلقات باش ما يكونش. ترقد واحد شويه. شحال؟ ساعتين تقريبا؟ لا، 2 ساعات ديال الطبخ. لا، 2 غير شحال كنرقدوه مثلا قبل ما نطيبوه؟ بزاف، 2 ساعات، واحد الساعه بعدا يكون موجود ياك. يترقد بعدا في العطريه وهذا، وابري هذيك الساعه كتبريباري كوكوط كوسان. دونك كيف ما قلنا الشيف، غادي نخليو الدجاج ديالنا يترقد لمده نصف ساعه باش يتشرب التوابل ديالو. وفي هذا الاثناء نفكركم بالمقادير او المكونات اللي احتاجيناهم لوصفتنا اليوم. دجاجه بلديه من وزن كيلوغرام، نصف كيلوغرام من البصل المفروم، راس ديال الثومه المفرومه، 2 حبات من الحامض المرقد والمقطع، كزبره مفرومه، غرام من زعفران الشعره، نص معلقه كبيره ديال الزنجبيل، نص معلقه كبيره ديال الفلفل الاسود، 4 ديال المعالق كبار من زيت الزيتون،
وربعة ديال المعالق كبار من زيت المائدة. وكنحتاجو كذلك سمن لتحمير الدجاج. وللتزيين كنحتاجو زيتون مرقد منزلي، ليمون مرقد او حامض مصير، وشويش ديال الهريسه. شيف عبد الله، من بعد ما دازت نص ساعه والدجاج ديالنا تشرب التوابل اللي رقدناهم فيها، دابا جا الوقت باش نشوفوا كيفاش غادي نطيبوه. بسم الله. غادي ناخذ واحد الطنجره ديال الضغط، وغادي ناخذوا الدجاج البلدي كامل بالترقيده ديالو بالماريناد ديالو، غنحطوه في كوكوط طنجره. شاف بالنسبه للناس اللي كيبغيو يطيبوا الماكله ديالهم مثلا في الطاجين، واش يقدروا يطيبوه في الطاجين بلاصه لا، ممكن يطيبوه في الطاجين، غير هو تيشد الوقت شويه، تياخذ الوقت شويه، وممكن يطيبوه على الفخر. احنا قلنا طنجره الضغط حيت كنستغلوا الوقت. وكيف ما لاحظنا قبيله من كنا كنستعملوا التوابل ما درناش الملحه، حيت الحامض المصير مالح شويه، وحتى داك الزعفران الزغبه يعطي واحد شويه ديال الملوحيه. يعني علاش نحاولوا نستغنيو على الملحه في الاول وحتى الاخر ممكن كاين دابا، ممكن نزيدوا ممكن ما نزيدوش على حساب الذوق. ممكن نشعلوا. فوالا، نقليه واحد شويه بشويه. عطينا لك الملعقه الله يخليك. بالنسبه للزيت غادي نكتفيو بديك الشيء اللي درتي، القياس اللي درتي في الاول، باش يبقى لي يجي شويه. حتى الدجاج البلدي تيبغي شويه ما يكثرش عليه الليدام باش ما باش يبقى مزيان. باش يبقى مزيان. دونك دابا شحال تقريبا الوقت غتكون واحد ساعه ونص ديال الطبخ. ولكن دابا ساعه ونص من بعد ما يتشحر غادي نزيدو شويه. لا، قبل ساعه ونص غادي نبويو عليه، غير واحد ربع ساعه ولا ثلث ساعه بين ما يدير يشرب العطريه ديالو مع تقلى شي شويه، عاد نزيدو عليه الماء تقريبا واحد لتر ديال الماء باش يطيب فيه. دونك شاف من بعد ما دازت ربع ساعه والدجاج ديالنا كيتقلى في هذيك الزويته اللي درنا له في الاول، دابا جا الوقت باش نضيفوا الماء. ممكن نضيفوا الماء دابا باش يطيب. دابا ديجا كان قلع، خد الوقت الكافي ديالو. شحال ديال الماء تقريبا كنضيفوا؟ تقريبا ايطرو. دابا نخليه واحد ساعة ونص ان شاء الله بحول الله، غيكون عندنا موجود ان شاء الله. شيف عبد الله، كيف ما شفنا وشافوا مشاهدينا معنا اليوم استعملنا الدجاج البلدي في الوصفه ديالنا. علاش بالضبط اختاريتي الدجاج البلدي وماشي الدجاج العادي؟ اختارينا الدجاج البلدي على قبلاش الناس كتمشي تاخذ شي حاجه فيها لذة، فيها مثلا الانسان. الدجاج البلدي ماشي كاين فرق كبير ما بينه وبين الاخر شويه كيتسمى بحال قلنا فيه شي حاجه كضر بالصحه، مثلا شي حاجه ما ياكلوش الناس بزاف. البلدي صحي، وسيرتو عندنا هذا الدجاج اللي خدينا البلدي خدينا ديال الدار، مربي عندنا حنا وهذا وكبر عندنا في الدار. هادشي علاش خلانا ناخذوه هو نفضلوه على الدجاج. يعني واخا كياخذ ساعه ونص ولكن الفوائد الصحيه ديالو كتبقى اكثر من الدجاج العادي، واخا كيطيب لنا دغيا وما كيستغلش بزاف. من طبيعه الحال الفوائد ديالو كتبقى فيه، يعني ماشي بحال الاخر مثلا داك الدجاج الرومي تيطيب ما كتبقى فيه كاع البنه، كيفقد الفوائد ديالو، كيفقد. فهمت؟ هو اللي خلانا ناخذوه حنا، وناخذوا لي غير لي زيبيس ديال الدار مثلا ديال المغرب، بحال سكينجبير والبزار والسيترون مصير،
كيف ما قلتي لنا شيف، دابا انت عندك تقريبا ما بين 25 و 30 سنه في هذا المجال ديال الطبخ. بالنسبه للمكونات اللي اختاريتي لنا اليوم الوصفه ديالنا، شنو يمكن لك تقدم لنا كنصائح عليها؟ كيفاش نختاروها باش تكون الجوده ديالها مزيانه او ممتازه؟ بالنسبه للجوده ديال الحامض المسير، خصو على الاقل يكون واحد 6 شهور مرقد حيل كيتسمى. هذاك فيه الهوغو، فيه المذاق ديال الحموضه والملوحه وداك الشيء، كيكون مزيان الدجاج، الطاجين ديال الدجاج البلدي. وبالنسبه للزعفران الزغبه تيكون حر ديال تيليوين، كيكون داك الجهد، ديك الريحه ديالو مجهده تتشميها. كاين فرق كبير ما بين هذا ديال تيليوين وديال الناس اخرين، ديال بلايص اخرين تيكون فرق كبير. الحر تيكون عاطي مجهد، كيعطي مذاق مجهد، وملي كتشميه تتحسي به كاين ديفيرون ديال. وبالنسبه للزيتون، حتى هو ديال الدار، حتى هو كنشدوا الزيتون وكنرقدوا عندنا هنا، تيبقى عندنا تنخدموا به تقريبا 6 شهور تيدور العام، تيكون ديال الدار. كيفاش مثلا نقدروا نرقدوا الزيتون؟ الزيتون كنشدوا حنا هذا، تنحطوا تنديروا عليه الماء والمصير، تنخليوه، ولكن شاك فوا تنبدلوا ليه الماء تقريبا في سيمانه ولا على حساب سيمانه ولا على حساب 4 ايام 3 ايام تتبدل ليه الماء ديالو وانت والشوفه ديالك. هو غادي حتى من بعد كديري فيه سميتو شويه الحامض وشويه الملح تخليه. وكيبقى وشحال يمكن نحتفظوا به؟ تيبقى تيطول تنحتفظوا به حتى 6 شهور 5 شهور 4 شهور على حسب على حسب واش غادي يصبر معنا ولا لا، ولا حسب لا هو وقيته تيصبر الجو. تيطول. لا تيطول غير على حسب زعما الكونسوماسيون دابا الاستهلاك. الا كان بنادم تياكل اذا كان كيستهلكوا بزاف راه سينو ما غادي يتخلى. دونك الشيف عبد الله، دابا داز ساعه ونص على الدجاج البلدي ديالنا من بعد ما شدينا عليه يكون طاب. دابا شنو المرحله اللي جايه؟ دابا الحمد لله دابا الدجاج هو طاب. المرحله اللي الاخيره هي غادي ندهنوه بشويه السمن حار، وغادي ندخلوه للفران باش يتحمر لنا واحد شي شويه، وهذيك الساعه ان شاء الله راه هو موجود. الفران ديالنا كنكونوا سخناه من قبل ديجا كاين سخون. بسم الله غنبداو دابا ناخذوا الدجاج ديالنا نحطوه في هذا البلاكار ديال لو فور، ندهنوه بشويه السمن حار وندخلوه للفران. شحال من الوقت تقريبا غادي نخليوه في الفران؟ واحد 10 دقائق بعدا يتحمر شي شويه على درجه ديال 180. عطينا السمن الحار سيل بوبلي. شكرا. بالنسبه للسمن الشيف عبد الله ذوبناه ياك باش يجينا ساهل؟ ذوبناه باش يجينا ساهل في البدايه، بحال هكا نديروا له ماسك. دابا هذه المرحله الاخيره ديال الفران ان شاء الله. ان شاء الله. دونك دابا الشيف عبد الله غادي ندخلوا الدجاج ديالنا للفران يتحمر كيف ما قلتي لنا لمده 10 دقائق، ونرجعوا باش نشوفوا الشكل النهائي ديال الطبق ديالنا. مشاهدينا، من بعد ما داز 10 دقائق والدجاج ديالنا في الفران دابا تحمر والشيف عبد الله جابوا لنا. ها هو دابا الحمد لله هو موجود. دونك دابا وصلنا لطريقه التقديم. اييه، المرحله الاخيره ان شاء الله بحول الله. كنديروا لاصوص ديالنا اللي طيبنا فيها الدجاج من قبل. اييه، لاصوص ديالنا اللي تريدوات طبقت واحد شويه مزيانه تقالت. كديرش لاصوص باش يجي مزيان يبقى داك الشيء حقو طريقو. ناخذ واحد السيترون حيل فارسي، الزيتون حتى الاخر ممكن ديروه باش
باش يبقى فخي زعما يعني ما يدبلش. ما يدبلش، ما يتحركش، ما يطيبش بزاف. وديجا عندنا ديال الدار. فوالا شويه البيرسين من الفوق، اللمسه الاخيره. اللمسه الاخيره. ايوا بالصحه والراحه وشهيه طيبه. مشاهدينا كيف ما كتشوفوا هذا كيكون هو الشكل النهائي ديال الطبق ديالنا ديال اليوم، اللي هو كان عباره على الدجاج بالسيترون والزيتون. كنتمنى ان طبقنا يكون نال اعجابكم وتحاولوا تطبيقه في المنازل ديالكم. شكرا لك شيف عبد الله الصبار على الوقت اللي قدمتي لنا وعلى الوصفه اللي الاكيد انها غادي تكون بنينه، الريحه ديالها بعدا كتشهي. ونتمنى نتلاقاو بك فرصه مقبله ان شاء الله ونتعرفوا على المزيد من الاطباق المغربيه التقليديه. شكرا لكم نتوما ومرحبا بكم في رياض سيريكو، وفين ما جيتوا مرحبا بكم. وصافي هادشي اللي نقول لكم. شكرا، يرحب بك الخير شيف عبد الله. شكرا. صحتكم.